هاد بوز اللي كيخلعكم وهادشي كذا، انا موجود، نعملوها 24 ساعه، تراك 48 ساعه. دجاجه، انا كنسميها دجاجه، فهمتيني؟ فلوس، دجاج بيض. حيت شوف، هي شوف مزيان، هو روابا اخرين كاينه السبوعه وكاينه الضبوعه وكاينه القطوط، هذاك الدجاجة بيضاء، فهمتي؟ اش بغيت غنعرف هاد الرواب علاش كيضرب هاد الاسلوب زعما، وداك التغول وداك العياقه الخاويه؟ واش تسحب كرك في شي ring ولا في ال UFC ولا شنو سحب الكرك؟ ما فهمتش انا. مع بعضياتهم كذا الكلاشات، ومع اش غيفيدني انا كتكلاشي الاخر؟ كانت عندكم واحد المصداقية ملي كانوا الروابا كيكلاشيو القطاعات المسؤولة وما نعرف شنو كذا. ما دابا انت كتكلاشي في الاخر والاخر كيرد عليك والحازق كيتفرج وحل فمو، كتغولوا على بعضياتكم في l'interview، في الفيديوهات بحال هكا، غنعمل فيها كدا. اش غتعمل القلاوي الزغكرك؟ اش غتعمل؟ التصرفيقه ما تهزهاش. بحال ديك النهار خرج داك القوات ديال مورو ربع بلاصة طاح شي بطانه. شنو بطانه غطيح القلاوي نتايا؟ انت راك طايح، انت راك غادي بال starter.